السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشر مباركة وعيد مبارك سعيد. كنظن ان الجميع حنا كاملين في هذه العطلة كنحيروا الصباح شنو نوجدوا الفطور، نبغيو شي حاجة مبدله وشي حاجة مختلفه. اجي معايا اليوم نوريك واحد les gaufres ساهلين واقتصاديين دغيا كيوجدوا. معايا هنايا في bol كندير بيضه، كنضيف عليها ربع كاس ديال سنيده وكنخلط مزيان، كنخدم البيضة مع السنيده مزيان. من بعد كندوب ربع كاس ديال الزبده، يعني جوج معالق عامرين مزيان، كندوبهم وكنعاود نضيفهم حتى هما، وكنضيف كاس ديال الحليب. الكاس راه صغير، ماشي كاس ديال العنبه، كاس غير صغير. المهم هاد المقادير كيعطوك 10 ديال البياسات، وكاس ديال الحليب، وكنخلط مزيان. وما تنساوش قبيصه ديال الملح ضرورية. وكنخلط نتوما كيف كتشوفوا هنايا درت الزبدة صافي، وكنخلط العناصر مزيان وكنضيف الدقيق، وكنبقى كنخلط مزيان العناصر كاملة حتى كتنسجم معايا. كيف كتشوفوا هنايا معايا ساهلين دغيا. انا هنا راه حتى الصباح دغيا فقت وجدتهم وفطرنا بهم دغيا، ساهلين كيتعطلوش دغيا كيوجدوا صافي. وكنبقى نضيف الطحين بشوية بشوية، كنضيف جوج كيسان ديال الطحين ديال العنبه، جوج كيسان بلا حساب، كنبقى نضيف بشوية بشوية حتى كينسجم معايا الخليط. والخليط كيكون ثقيل شوية، ما كيكونش خفيف، كيكون ثقيل. كيف كتشوفوا هنايا انا كنضيف الطحين وكنخلط في نفس الوقت. كيف كتشوفوا الخليط راه ثقيل ماشي خفيف. هانتوما غنهز دابا، شفتوا خليط ثقيل شوية ما خفيفش صافي. وكنخليها ترتاح شوية على ما كنجبد l'appareil ال gaufrière ديالي، كندهنها وكنديرها نخليها تسخن، كنرشها بشوية ديال الزيت او كنمسحها. من بعد كنبدا نحط، شوفوا la texture ديال الخليط، شفتوا كيفاش داير؟ راه ثقيل. هذا هو السر ديال les gaufres، راه كيكون العجينة ديالهم ثقيلة، ما كتكونش العجينة خفيفة صافي. وكنخليهم يطيبوا على خاطرهم، على ما كتعمري اتاي كيكونوا واجدين في ساعة، وكيكون فطور مختلف، ماشي كل نهار نفس الفطور. كتحاولي تنوعي. دابا العطلة الانسان كيبغي يفطر على خاطرو، ما كيفيقش بكري، ماشي بحال ايام ديال المدرسة كيكون النظام والوقت في الوقت. دابا وقت اللي فقتي غتوجدي هادشي. دابا غادي نقلبها، انا عندي ال gaufrière كطيب على جوج جهات، كطيب من التحت وكنعاود نقلبها باش يطيبوا ثاني من الجهة الاخرى. وهنا انا قلبتها باش طيب ليا من الجهة الاخرى. من بعد غنحلها وغادي تشوفوا معايا كيفاش كيجيو. وهنا غنحلها باش تشوفوا معايا، شفتوهم كيفاش كيجيو؟ راه كيجيو مقرملين ومذاقهم خطير على ضمانتي انايا. ساهلا، ماشي شي حاجة وماشي شي مقادير اللي هي كثيرة. والزبده راه اي زبدة تقدري تخدمي بها، غير الزبدة ديال البواطه راه كتخدمي بها. انا راه كنستعملها الزبدة ديال البواطه، هي باش كنخدم وهي باش كنديرهم دائما، وكيجيو زوينين ومقرملين وبالصحه والراحة. وكنتمنى هاد الفكرة ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. وانتم شوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي، شفتوا راهم ناجحين des gaufres اللي ما غاديش تندمي الا درتيهم للفطور اولا اي مناسبة عندك، راهم ناجحين 100%. بالصحة والراحة مسبقا، وفرجه ممتعة. وما تنساوناش من الدعم و les likes ديالكم والتشجيعات ديالكم باش تحفزونا وتشجعونا نبقاو دائما نعطيكم هاد الافكار. في الصراحة راه اليوتيوب ما بقاش كيشجع ان الانسان كاع يضيع الوقت والمجهود ديالو باش يصور ويعطي افكار. وكنشكركم بزاف وفرجه ممتعة وشكرا. شوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي، شفتوا راه شي حاجة اللي هي خطيرة في المذاق ولا شكلا. وهذا هو فطورنا ديال اليوم والفكرة ديال اليوم، وكنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. وعيد مبارك سعيد.